ما راني صاحبك، ما راك صاحبي. ما تزيد تكتب لهم كريم خويا، ما تزيد تكتب لهم كريم صاحبي، ما تزيد تكتب لهم وارث التاسع، ما تزيد تكتب لهم وارث الثامن. يا ما تعرفني ما نعرفك من اليوم شريكي، راك فاهم؟ انا انسان يمشي معاه راجل، نمشي مع راجل. انسان اللي يشوفني خويا يستغلني ولا يشوف فيا حاجة واحدة اخرى، ما لا احتاجك في حياتي شريكي. وانا كي نقول لك ما تجيش تدعمني، ما تجيش تدعمني. انا ماشي كيما سماكا، انا ما تجيبنيش طريق عندك نيف قبل كلش. انا كي نقول لك ما نسحقكش في حياتي، ما نسحقكش في حياتي شريكي، فاهم؟ ما نسحقكش في حياتي. كاشتي كيف تما انت مارق وال public قال يتبع كريم دراري زي ما حشيتها لهم وانت زي ما شيكو. انا كي نقول لك ما نحتاجكش، ما نحتاجكش شريكي. انا ماشي سماكة نقول لك غدوة عندي جولة نتصالح معاكم كاع باش تدخلوا عندي. لا لا خويا، راني قلت لك راني في مستوى اخر في حياتي، المستوى هذا dépassيتو تاع عندي جولة راح نتصالح مع الناس باش يدخلوا. بكري كنت نديرها، مانيش تما انا دوكا، فاهم؟ فاما تكون معايا les hommes نمشي معاك les hommes شريكي للاخرى، تكون معايا الزامل نكون معاك زامل.